خي وين كنا وين صرنا؟ الحمد لله على سلامتك. اللي عم بيخليني اتنفس هلا هو بسببك انتي. انا ما عملت شيء. بالعكس، انا حكولي الشباب شو عملتي، وانا هذا الشيء ما ممكن انساه بحياتي. ما بعرف كيف اجتني القوة اني اسحبك، صرت صرخ صرخ، خفت ما عاد شو بدي اعمل، صرت صرخ من كل قلبي. مع انه بدي اعترف لك بشيء، انا حتى كثير بخاف، كثير بخاف من الدم، يعني حتى لو انا جرحت اصبعي ما بعرف شو بعمل، ممكن غيب عن الوعي باي دقيقة. بتصدق؟ اطلبي اطلبي وتمني. شوفي لقلك، إذا أنت هلا بتقولي لي بدك نجمة من السما رح أجيب لك إياها. فيك تقولي إني أنا هلا صرت تحت أمرك بأي وقت بدك إياه. هيدا واجبي وأقل شيء أعمله. أنت عملتي أكثر بكتير بكتير. المهم أنت بخير، هيدا كل يلي كان فارق معي وقتها وبس. كان بس بدي أشوفك هون قدامي واقف مثل ما أنت، مثل هلا. أنا بحبك.